خش على مطبخ رودي لكل شيء وشوفي الشعريه اللي بالسحلب دي اتعملت ازاي. مفيش احلى من كده ولا اطعم من كده. الشكل حكايه والطعم حكايه والريحه حكايه حكايه حكايه. يلا خش على مطبخ رودي لكل شيء وشوفي المنظر الجميل ده والاكله الجميله ديت، حاجه كده على السريع كده في البرد اللي احنا فيه ده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وسلامة. تعالوا نعمل احلى شعرية دلوقتي، تحلية جميلة جدا جدا في الجو اللي احنا فيه ده، في الجو السعد ده. كيلو شعرية. تعالوا بقى بينا على البوتاجاز اهوت، ونزلنا بمعلقتين زبدة كده او معلقتين سمنة، ايا كان اللي عندك يعني مفيش اي مشكلة. تمام تمام. يلا بينا نصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهل سيدنا محمد عليه افضل الصلاه وازكى التسليم. كده انا بفتح الكيس بتاع الشعريه. هنزل بالكيس؟ لا مش هنزل بكله، هنزل بحبه صغنطتين مش كتير قوي يعني، لا قوي يعني، هنزل بكيلو الا ربع. تمام تمام. نزلنا كده بشويه من الشعريه، هنقلب بقى لحد ما نديه اللون الجميل بتاعنا اللي هو الاحمري كده اهو. وبعد كده هنديله ميه مغليه، ميه بارده، ايا كان الميه براحتك يعني مفيش اي مشكله. في ناس بتحل الشعريه وفي ناس ما بتحلهاش. انا حليتها بس الحته دي ما طلعتش في الفيديو مش عارفه ليه. المهم انا نزلت ب3 معالق او 4 معالق سكر وذره فانيليا وقلبتهم حلو وسبتهم على النار لحد ما اتشربت. وبعد كده رحنا نعمل التحليه. بس خلينا دلوقتي مع الشعريه. تمام تمام. يلا يا عسلية، لو أول مرة تشوفي الفيديو بتاعي اعملي اشتراك على القناة بتاعتي، وأي كومنت كده على ذوقك ولايك. تمام تمام. يلا ادي اللون بتاعنا بقى جميل جدا اهوت، هو ده اللي احنا عايزينه. يلا هننزل بالمية، هننزل لحد الشعرية، فوق الشعرية بحاجة صغيرة خالص كده. نسيبه بقى يتشرب كويس ويتشمع زيه زي الرز بالظبط، زي ما بنعمل الرز بالظبط. ماشي. انزلت بالسكر والفانيليا بس الحته دي ما جاتش اهو. اتشرب اهوت جميل اهوت وجايب تحفه وريحته حلوه. تعالي بقى نسيبه على نار هاديه خالص، وتعالي نعمل التحليه وهي ايه؟ سحلب. ده كيلو لبن، كيلو لبن عليه معلقتين 2 سحلب حلوين كده. تمام. معلقتين ونص، يلا ان شاء الله ما حد حاجه. دي معلقه بودره لبن، لبن بودره. حطيت معلقه ونص لبن بودره. تمام. ده السكر بقى، سكر بقى حسب ما انت عايزه. عايزه معلقتين ماشي، 3 ماشي، 4 ماشي، براحتك. انا حطيت حوالي 5 معالق سكر. حلو. يعني عبارة عن نص كوباية سكر عشان تبقى مسكرة. هنقلب كل دوت على البارد، وهنطلع على البوتاجاز بتاعنا لحد ما ما يمسك نفسه كده شوية ويلم شوية ويبقى عامل زي الكريمة، بس مش كريمة قوي اهو. بص زي ما انتوا شايفين كده. دي فانيليا، هننزل بمعلقة فانيليا بسيطة برضو كده. الشعريه بتاعتنا استوت وطفيت عليها وسبتها جنب مني على البوتاجاز. وهنا كمان السحلب بتاعنا جهز وبقى جميل، احلى سحلب في العالم كله. يلا هاتي الكب بتاعك او الطبق بتاعك او الفنجان او الكاسات، ايا كان انت عايزه تحطي فيه. هننزل بشويه شعريه وفوق منها شويه سحلب، سحلب بالشعريه. ايه رايكم؟ حاجه جميله جدا، هتدفي المعده وتدفيكوا طول ما انتوا قاعدين. يعني تعالي بالليل مثلا في السهره كده واعملي، تنزلي نص كيلو بس شعريه واعمليه انت واولادك وكلوا بالف هنا وشفا. انا كان عندي شويه سوداني مكسرين كده، قلت اما احط على الوش، رغم ان السحلب فيه سوداني وفي جوز الهند وفي كمان زبيب. بص الجمال، بص الحلاوه، بص الطعامه، بص الشقاوه. اوعى وشك وشك وش. جميل جدا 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 وطعمه جميل جدا جدا. ممكن تاكلي الشعريه كده على فكره من غير ما تحطيها على مع السحلب. ممكن تاكلي تشربي السحلب من غير ما تحطيه مع الشعريه، براحتك انت بقى، انت وحريتك. بص الطعم، بص الشكل الجميل ازاي. يلا اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو اخر، وما تنسيش اعملي اشتراك. يلا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اشوفكم